دخيلك ما تواخذيني. ولا ولا غير يوم فاضي وحياتك اليوم كثير مشغولة. الله معك. تفضلي خانم. مين الآنسة كاميليا؟ يا ميت أهلا وسهلا. أبو خضر إذا بتريد تستناني هون لا تروح. يا ميت أهلا وسهلا، نورت الحارة بوجودك. تفضلي تفضلي تفضلي، يا أهلا وسهلا يا أهلا وسهلا، تفضلي تفضلي. شرفتي يا ميت أهلا وسهلا. شرفتي وأنستي، البيت بيتك يا خانم. يا ميت أهلا وسهلا. شكرا. تفضلي تفضلي. البيت ما تواخذينا مو مقامك يعني. يا ميت أهلا وسهلا يا خانم. يا بنات، بتكون الآنسة كاميليا أخته لكولونيل الأمن الفرنسي الجديد. أهلا وسهلا. أهلين. تفضلي تفضلي يا خانم. بنات كملوا شغلكم، تفضلي تفضلي يا خانم تفضلي. فريدة اعملي لنا فنجان قهوة بسرعة بسرعة. حاضر حاضر. شفتي لك مريم؟ شفتي؟ شفت لك ما شفتها. احنا بكره تعرف انه نحن بنات ابو طالب وتخبر عنا. خلصنا بقى صالحة، شو بكي؟ خايفة يا مريم، خايفة كثير. ما شفتي وشها؟ ما بيضحك الرغيف السخن. أنا ما قلت لك لا تخافي؟ مو بيدي لك مريم. يوه مو على كيفك، بدك تقيمي الخوف من راسك حتى نعرف شلون نرجع أبوكي على بيته. ولا مفكرة إني قنعت أمك نرجع نشتغل عند الست ماري ببدلات عسكر الفرنساوي على سواد عيونهم؟ بالعكس هلأ بلش شغلنا على المزبوط، وصرنا على مرمى حجر من كولونيل الأمن وأخته. كثير منيح. أنا حابة يكون التسليم بالوقت المزبوط، هيك بنكسب رضا السلطات الفرنسية وبتصير الست ماري الوحيدة يلي بتخيط للحاكمية. صدقيني يا أنسة كاميليا أنا عم حاول، يعني عم أعمل كل جهدي. ما عندي شك. صحيح تذكرت. تفضلي. شوفي لي هالاسم. وليد التاجر؟ مين وليد التاجر؟ ما بعرف، قلت لحالي أكيد أنتي بتعرفي. بس أنا ما بعرف حدا بهذا الاسم. Oh mon Dieu، خسارة. بلكي فيكي تعرفي من معارفك أو من الصبايا اللي بيشتغلوا عندك أو من الزباين. أنا؟ Ah oui، ست ماري، هذا الشخص مخرب كتير كبير ومطلوب من السلطات الفرنسية، حي أو ميت. اسم الصليب، ليش شو عامل؟ للأسف قتل ضابط فرنسي رفيع المستوى، وعم بيقولوا إنه متزعم مجموعة وعصابة من المخربين يلي عم بيخربوا بالشام كلها. طيب رح بحاول. أنا متأكدة إنك رح تساعديني، بعرف إنه ناسك كتار ومحبينك كتار. إذا في حدا حواليكي معتاز أو بده مصاري، تعرفي إنه أنا جاهزة. بيزعل كتير اللي عم شوفه بالشام، الناس فقرا كتير ما معهم يعيشوا. أكيد أكيد. ثقتي فيكي كبيرة ست ماري. صدقيني آنسة كاميليا، أنا كل همي جنابك وجناب الكولونيل. ما بتقصري، مو هيك بيقولوا بالشامي؟ ايه ايه صحيح هيك بيقولوا. يا اهلا وسهلا، شرفتينا آنسة كاميليا. يا اهلا وسهلا. يلا يا فريدة.